السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان ان شاء الله. تكونوا بخير وعلى خير. غنشاركوا معكم ان شاء الله واحد التحليه كتجي زوينه صراحه الله، بنكهه الحامض وبالمكونات قلال. نمشيو كاملين ان شاء الله نشوفوا طريقه التحضير. يمكن لك تفطري به ولا السحور، يعني كيجي زوين. بالنسبه للمكونات عندنا نص ديال الحليب، واحد شوكه ديال السكر على حسب الذوق، فرماجه، ياغورت ديال الفاني، واحد حامضه معسره. وبالنسبه للتزيين اللي عندك، انا هنايا قطعت الكيوي دواور، ممكن ديري البنان، ممكن ديري فريز، يعني اي حاجه، يعني اي حاجه موجوده عندك في الدار. يعني سميتو غنبدا معكم، يعني كندير كلشي في هذا في الطحانه، ومن بعد كنطحنوا كلشي ان شاء الله. غندير الحليب، غنزيد عليه الحامض، غنزيد فرماجه، فرحة الله كتجي زوينه فنه والله، يعني كنتمنىكم تجربوها. انا كنشارك معكم داكشي اللي كندير، داكشي اللي كيعجبني صراحه الله. غنزيدو ياغورت ديال الفاني، وغنطحنوا كلشي. غنزيدو شويه كوك ديال السكر، حيت السكر كما قلت لكم على حسب الذوق. انا غندير غير شويه، 2 معالق صغار. صافي، صافي. من بعد غنخويه في الزليفات، يعني غنخويه في الزليفات. ما غنزوقوش دابا، حيت الا درت فيه الكيوي غيهبط ليا لتحت. ما غندير ليه تزيين حتى الاخر كاع، حتى يخرج من الثلاجه اولا الفريكو. يعني الا كنتي زربانه به غتخشيه في الفريكو، يبقى فيه واحد ربع ساعه ولا ثلث ساعه وكتخرجيه. الا كنتي ما زرباناش به خاصك تحطيه واحد ساعتين هكاك ولا ساعه، على حسب خاصك توجديه قبل، فهمتي، باش يتجمع، حيت كيتجمع مازال غيتجمع صافي. ومن بعد غتزينيه. حيت دابا الا حطيت فوق منه اي حاجه بحال البنان، بحال هكا دابا الكيوي، سميتو غيهبط لتحت. صافي. من بعد غنحطو في الثلاجه، وملي غنخرجو من الفريكو اولا يعني غنخشيه في الثلاجه حيت باقي عندي الوقت. ملي غنخرجو ان شاء الله غتشوفوا معايا الشكل النهائي كيفاش كيجي. هانتوما ها هو بعد ما خرجته من الثلاجه، غنزينو معكم بالكيوي، طريفات ديال الكيوي. واخا هكاك راه باقي ما بردش مزيان، شفتوا راه يعني كتنزل ليا يعني كينزل ليا هذاك الكيوي، ولكن ماشي بزاف يعني، حيت انا درت عليه باش نخرجه. يعني كتزيني تزيين كيف ما بغيتي. ما داكشي اللي موجود عندك في الدار، كيف ما قلت لكم اللي موجود.
ممكن تزينيه بطريفات ديال الليمون. انا هنا كيف ما قلت لكم غندير ليه هاد الكيوي. صافي ها هو الشكل النهائي ديالي كيفاش كيجي. يعني كيجي غزال. يعني ما غنقول لكم حتى شي حاجه، حتى غتجربوه ان شاء الله، غتجربوه وتردوا عليا الاخبار. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الديسير اولا تحليه، كل واحد شنو كيسميها. يعني كيجي زويون صراحه الله، حيت فيه المذاق ديال الحامض، كيجي بنين صراحه الله. وكنتمنى تجربوه. راه كيجي بحال الرايب، كيجي مجموع. يعني ملي كيبرد مزيان راه كيجي مجموع، كيتجمع حيت على حسب الحامض كيجمعوا. يلا بالصحه والراحه وفطوركم شهي ان شاء الله، وصيامكم مقبول يا ربي تبارك وتعالى. وما تنساوناش بلي لايك بلي كومونتير زوينين. شجعونا والسلام عليكم. انا غنوريكم كيفاش كيجي. يعني كيجي هكا، يعني كيف ما قلت لكم راه كيجي مجموع. يعني كنتمنى يبان لكم في هذا في الكاميرا راه كيتجمع، حيت كيف ما قلت لكم على حسب هذا الحامض. مبقاش كيف ما كان خويا الحليب كيبان لكم هذا الحليب. يعني هكا كيبان. كنتمنى ان شاء الله كيجي مجموع بحال هذا، بحال الرايب.